دقي مثلا كبلي دلي التي سران حدا سريحة فرطة جقنا ود علي زي حسس تاريخ سلهزبو كبرتي هيوتو زخفلي أيانا أبونا جقنا أبونا ود علي كم حكي نبعل ود علي أنا خم أنا بقالات خقولصم يشجرني جن نذكرها زقبأنا عدت سلزوخنت قعزنا مودعتو سرحيت ود علي مخانو ردوء نجري سلازي سرحيت ود علي فشلو ماليتا يكونن وعلنا حديرنا سرحيت ود عليس كنعقو طلينا ماليتي سلازي ود علي زي حسس تاريخ سلهزبو كبرتي وطو زوفي لعلت دك سبات كلنا حلفتينا دك سبات كلنا حلفتينا زي حلف تاريخي سلازي جقنا ود على أني ني إرتراويان بفلاين دلي تفتحي ندلي تحقي ندلي تمثل نصر سألي قديفون كاب زحلفو جيغانو أبواتاتنا أياتاتنا إيو ود علي كم تقولنا نفلطه سلازي دلي تفتحي كم زعين التاريخي قدمنا زولو ماليتي زعين واقع زخفلو أبوتات لذي هزباو قنبار لقمات أطرح زي يكون زليو بقى كندي جغانو واقعان دا خفلو نخنزيهم جغانو أبوتاتنا بعيبو مصايت إرترا تاريخهم نيزل علم مصايت إرترا دميقو هنبري تعالت كنذكرها سلازلنا تزي كوين نمبر كم حكي أنا كم أنا كم زيم عينت جغانو أبوتات بقالات كم قلتهم نعي لإلعاء أميو لإلعاء أميو كم حكي جن كم زعين التوفينت قدي فملكا كحلفو هلو كم زعين التاريخات يا خاني نزدن بفتحي كساب حجي ولا بتباري نبصح جن حدا زي ترف نجار مالت كلنا زي دك أسنالو زلو حدا نجارسي الله كم زي ما بوتات واقع خفيلهم سلازا حلفو كم بعل بيتو كلهم يجي فيفتن على مرحتي سنكلان مي حبار وزتي كم زيم أبوتات كندي جغانو زحلفو زخفله قعزيك إني منازلو ماليتي لذي ولا حجي بزربا كنقول سماي نخلن جن نيزل علم تاريخهم بتاريخهم تقلص إرترا بحولتهم تمعرق إرترا كنقبرا مخانا مسايت إرترا جن أيترفن ماليتي أيترفن سلازي بزعلة زيا زلالماوي كبري ني أبونا جقنا ود علي زي حسس تاريخ قديفو سلهزبو بجقننا تحاليف زولو أبونا توانا نقرقن كم إرتراويان دليت فتحي كم من نسيات دليت فتحي كم هزبي إرترا كم زيم عينت جغانو أبوتاتنا نسل هزبوم كم زي عينت مسوعة زوخف اليوم بعد ود علي كم تمسو ساعة حلونا شيطان
ብህዝቦም ዝፃወቱ ዘለዉ ክቕፅልዎም ምኽኣሉ ሓላፍነት ነይርዎም ስልጣን ነይርዎም ከምቶም ብስልጣን ብውልቃዊ ረብሓታቶም ብህዝቦም ዘሽካዕልሉ ብህዝቦም ዝፃወቱ ዘለዉ በዓል ወዲ ዓሊ ብውልቆም ጥራሕ ሓሲቦም ነይሮም ተዝኾኑ ላዕሎት መራሕቲኦም በዓል ወዲ ዓሊ ግን ህዝቦም ኣቐዲሞም ልዕሊ ህይወቶም ህዝቦም ስለ ዝቐደሙ ልዕሊ ህይወቶም ህዝቦም ስለ ዘብለፁ እታ ክብርቲ ህይወቶም ከዓኒ ነቲ ዘኽብርዎ ህዝቢ ሓሊፎምልና ማለት እዩ። ስለዚ ክብሪ ዝግቦም ኣቦታት እዮም። ቀሊል ነገር ኣይኮነን ክብል ይደሊ። ሰሰናይ